أخواتي وأخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله قاع تكونوا بخير وفي صحة جيدة. قبل ما نبدأ أي شيء نبدأ بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اليوم يعني بعد وقت دام شهور درت خرجت شريت واحد صوالح، ولو أن يعني السلعة ما لقيناش كما كنا حابين حنايا. مانيش عارفه، نظن اللي كان كلشي مغلق، كلشي كان مبلع. دونك شويه السلعه، خاصه البنت نتاعي بغيت نشري لها صديق لبسه ديليكات وكلشي، ما لقيناش حاجه يعني جديده. دونك قلت لها قارعي شويه ومن بعد بالك تدخل. مام صحاب الحوانيت وقالوا لنا زعما ما تقلقوش. دونك اللي شريتهم نوريهم لكم، نتقاسم مع خواتاتي مع لي بري. دونك اول شيء شريت لها هذا البنطلون هذا، يعني بغات هي هاد لا كولور. دونك جون في فوالا، هادو راهم على مود. دونك هذا 280، خلى لي 250,000. دونك ها هو، نحاول باش فوالا هنايا نشوفو فيه. فوالا، الوغ هذا سي لو بونطالون 250,000، 2500 دينار. 250,000. الوغ زدت شريت انا اللي انايا هادو، شوفوا عجبوني، تري جولي، تري يعني كونفورتابل، عجبوني. وفيهم لي كولور، كاين لو نوار وكاين لو مارون غلاسي وكاين هذا. انا بغيت نشري هذا لو جاي غوز باتي. دونك هذا جو لي بيي 100 180 نظن، خلاها لي 190 وديرها 195، خلاها لي 180 نظن، 280. دونك هذه عجبتني بزاف للخرجه، الي براتيك. يعني شوفوا شابه عجبتني. ما في اللبسه تاعها صدي خفيفه، وشوفوا ماهيش عاليه بزاف. دونك لا سيميل تاعها شوفوا جايه شابه بيان، الي فين مخدومه غايه. وهنا شوفوا كيفاش العفايس هادو، هاد لي بوناز هادو اللي جايين هنايا مشدودين غايه، ما تخافيش عليهم. دونك هذه 180,000. دونك شريت هاد البيجاما، نحاول باش نوريها لكم. دونك شوفوها هنايا. دونك هنا لي ديتاي، شوفوا هنا لو ديتاي تاعها هنايا شوفوا هنايا هاد لو ديتاي، سي دو لا غي بور. دونك هنايا شوفوا لو ستيل تاعها في الكم تاعها، وجايه عريضه شوف وطويله. دونك عريضه وطويله. هذه خلصتها ب 190. دونك هي وعندها هذا تاعها البونطاكور تاعها، وجاي كوطون. دونك هذه شوفوا هنايا ما تفرواساش، شابه. هذه 190,000، 190. رايحه نحاول باش ندير لكم هنايا احسن باش تشوفوا لي ديتاي ميو. دونك هنا هذه نعاود باش نوريها لكم. دونك ها هي، شوفوا هنايا جايه في اها، وطويله وشوفوا لي ديتاي عند فوالا. وتكم هنا سي دو لا غي بور. البونطالون تاعها، بونطالون هنايا سي بونطاكور، سي بونطاكور، ماهوش طويل بزاف. دونك هذه ب 190. شريت، كان خاصتني، بغيت نحوس على لباس صالات، يعني لا جيب مع ما لقيتش لقيت غير هذوك السينتيتيك ما نقدر لهمش. دونك شريت هذا لباس صالات، كاين نوار كاين بلون كاين توت لي كولور. انا فضلت فيه ليلاستيك. هذا سي من تركيا، ترك. هذا خلصته 80,000، 80,000. جاي واسع طويل عريض، يعني نلبسه وندير اون جيب تاع الدار. راهم عندنا لي جيب في الديار. دونك عندي لي جيب، ندبر اون جيب ونديرها معاه.
دونك هذا 80000 80,000. كذلك الكسوة توجور بالنسبة شريت بور لو نيتواياج دو بو، هادو راهم رخاص. دونك هنايا شوفو هنايا هاهما راهم 100,000 شريتهم. تخدم هنايا قالي هنايا هادي قالي توجور كي تخدمي توجور هنا بلاي باش ما يدخلش الماء. دونك يفو فيغ اتونسيون هنايا بور لو نيتواياج دو بو فوريو. دونك فوريو وراها كاينه اون ابليكاسيون توريلك كيفاش تخدمي كيفاش تنيتوايي لا بو تاعك. كذلك شريت عندي انايا لي كرايون نبغي هادو اونتر 45 و 50,000 مي سي دو لا كاليتي، سادير ماشي اي. انا نوريكم نحاول باش تشوفوا لا مارك تاعه. فوالا نحاول فوالا كاين المهم هذا ب 45,000 ولا 50 قالي نظن 45. هذا بالنسبه ما لقيتش، قلت لكم كنت رايحه نحوس نشري اكثر من هادو صوالح مي الله غالب ما كاش ما لقيناش، ما الناس مازال ما حلتش. دونك بالنسبه للمطبخ شريت هذا باش ندير الخبز، ندير لي كيش. دونك هذا الي براتيك تقلعي مباشره. دونك هذا شريته خلصته 40,000 400 دينار. دونك الي براتيك وجاي ثقيل. فوالا شريت لي سيت كنت دايره لا طوال سيغي. دونك هادو لي سيت دو طابل هادو 10,000 زوج 10,000. فوالا دي سيت دو طابل هذا ما حليتهمش ما فتحتهمش. دونك هادو كاين زوج وهادو زوج. شريت انا وبنتي هاد لا كولور بور لو بابا وولده شريته بلو. دونك هادو 10,000 زوج 10,000. كذلك توجور لا كويزين شريت هادو تاع لا كويزين راكم عارفين هادو نظن يوصل 10,000. عارفين راهم لي ودي هادو سي بور لو ديسير. هادو جو لي بيي نظن 20,000. هادو كاع فيها اون دوزين فيها 12 كاع هاد لابواط فيها 12. دونك نظن il me semble 20,000 pour les fruits. فوالا كذلك شريت هاد البداية هادو راهم جدد من الاندونيزي، جابوه من الاندونيسيا. شوفوا هنايا لو ديتاي تاع يعني الصدر وفيهم هنايا وجاي كسار ما يجوش طوال بزاف. دونك ماكسي وفيهم لي بوش هنايا راهم دايرين دو بوش، عندك دو بوش هنا وهنايا. دونك سي جولي كاين كاع لي كولور توت لي كولور شهما وباردين. انا نورمالمون قالي ما يشربوش وحنايا نجربوهم. هذه جلي بيي 120,000 120,000. دونك بارده تاع صيف، هذا هو وقتها. واخر شيء شريت في لا فارماسي. دونك عطاوني هذا لا تروس تاع اورياج. نحاول باش نوريكم. فوالا اورياج راهي تبان لكم هنايا لا مارك اورياج هذه هنايا هي. دونك وشريت ليكرون توتال مي جو سي با. انا قالت لي صديقتي قالت لي شريتيها غاليه. دونك ليكرون توتال اورياج. دونك انديس 90 كريم اكستريم 90. ها هي هنايا راني نستعملها، بديت نستعملها. جو لي بيي بريسك 3,000 دينار يعني 300,000. شو اوبليجي باسكو عندي اون سونسيبيليتي يعني كبيره للشمس. كون ما نديرش ليكرون توتال تصالي اون اليرجي. دونك شو اوبليجي معليش الدراهم حنا نجيبوهم شي هما يجيبونا. دونك واستعملتها الحمد لله راني في واحد دو فوا ولا وما شاء الله خرجت عليا تري بيان. دونك هادو هما بالنسبه لمشترياتي، وان شاء الله يكونوا عجبوكم. ونتلاقوا في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.